Shopping صار أحيان على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. كتير بنتعذب تنعمل brushing، بس مع Styler Pro صارت شغلة كتير هينة. Styler Pro مزودة بفرشاية وسيلاندر بيبرم لتسهيل علينا عملية التمليس. في 3 درجات حرارة بنحطها حسب الحرارة يلي بنرتاح فيها وحسب سماكة شعرنا أكيد. بوقت قصير بنقدر نعمل brushing، وأهم شيء إنه فينا نعمله لحالنا من دون أي مساعدة، وما بقى في لزوم نتنقل ونروح على صالونات التجميل. Styler Pro فيكم تحصلوا عليه ب $48، ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. Ageless Wonder هي مكنة بتشتغل على الذبذبات أو electric pulse، بتنحط على الوجه لشد الترهلات، إزالة التجاعيد، إعادة ترميم البشرة، وشد العضلات الوجه. فينا نحطها على الخد الأعلى والخد الأسفل، تحت العين، على الجبين، وكمان على الدقن. بدكم بس تحددوا الوقت من 5 ل 20 دقيقة حسب كيف انتم بتقرروا، 5، 10، 15 أو 20 دقيقة. لازم تحددوا قوة الذبذبات يلي بتتراوح من 1 ل 30. بيجي مع ال machine gel خصوصي لنحطه على ال pulse burst عند الاستعمال. بيركب لها بطاريات triple A عدد 2 مع كيس لنضبها بترتيب. هيدي المكنة صنع الصين تحت إشراف شركة أمريكانية ومكفولة لمدة سنة. سعرها $32، وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. كتير أوقات بننزل على الصيدلية لناخد ضغطنا بطريقة دقيقة، لأنه المكنات يلي عنا إياهم ما بيعطوا الدقة المطلوبة يلي بتعطينا إياها مكنة الضغط بالزند. هال blood pressure monitor بتأملنا راحة البال بفعاليتها ودقتها، شاشتها كبيرة وطريقتها كتير سهلة للاستعمال. ما قلنا إلا نحط ال rubber على زندنا ونكبس start، وثواني بتكون النتيجة اللي كتير دقيقة. كما بتعطينا نبض القلب وفيها memory. هالمكنة مكفولة وبتحصلوا عليها ب $48 بس وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. مين منا ما بيعاني من أوجاع الظهر والرقبة، إن كان بقعدتنا الغلط بالمكتب، أو إذا بحكم شغلنا عنا سواقة لوقت طويل، أو بأي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. Royal Posture مشد بينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر، مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحة لحتى ما يزعج بالتنفس، وحتى فيكن تلبسوه تحت الثياب لأنه منه سميك وما ببين. ولكل شخص عنده disc أو تكلس ما له غنى عن Royal Posture بسعر $28 بس، واصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. Royal Posture كفيل للتخلص من أوجاع الظهر والرقبة. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. لكن للناس يلي بيعانوا من مرض التكلس والنشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة، الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex Cream. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبار، ومادة ال allantoin. Reflex Cream كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية، تنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل، وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. ولكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية، فيهم يستعملوا Reflex Cream ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. Reflex Cream فيكم تحصلوا عليه ب $45 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. لكن يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما لهم إلا يستعملوا Moringa Tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكثيرة والطبيعية 100%. والدراسات كلها بتأكد إنه المورينجا فيها فيتامين A، فيتامين E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد، بروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلا لكل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حارق سريع للدهون، مطر للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة، مؤخر للشيخوخة، ومضاد للأكسدة. هلا صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل هال vitamins الموجودين فيها. العرض هلا علبتين مورينجا tea ب24 دولار بس. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. قد ايه بنتعذب تنلاقي المخدة يلي بتريحنا، واوقات بالسفر بنضطر ناخذ مخدتنا معنا يلي معودين عليها. مع Air Pillow ما بقى نعطل هالهم لانه بتناسب كل الناس. فيها 65 مليون microbeads، بس نحط راسنا عليها هي بتتأقلم على الوضعية يلي أخدناها ويلي بتناسبنا، وبتحافظ على وضعية جالسة للعمود الفقري من الرقبة لأسفل الظهر. يعني ليلي عندهم وجع ظهر كتير رح يستفيدوا ويرتاحوا بس يستعملوا Air Pillow. مغلفة بقماش بيتنفس لنومة منعشة وصحية أكتر. وهالمخدة لأنها مش قاسية بتمنع تجاعيد الوجه إنه يتطوروا ويزيدوا، كما أنه بتساعدنا على عدم الشخير لأنه وضعيتنا بتكون سليمة كل الليل. فيكن تحصلوا على Air Pillow ب 26 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكن. ما تنسوا فيكن تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV. Thank you.